بابا مريض بزاف، كيتسعل كل ليلة، والدواء غالي غالي يا ربي. 18000 درهم وفي اوروبا غير 17 اورو. هادشي ماشي معقول. بزاف بزاف. هادشي ظلم كبير، ولكن انا غرير العسل، ما كنخاف من والو. خاصني نجيب الدواء حتى لو نغامر بحياتي. غادي نبني فلوكة بيدي من الخشب والقراعي، مسامير بالحجر وحبال كنت فيها بسناني، خاصها تصبر الموج. شوفوها صغيرة بصح غتمشي بعيد، صبروا حرفة. وكل غادي نحط كلشي في ال sac، البوصلة، الخريطة والماكله. هاد ال sac كيحمي من الماء، خصني نطوي مزيان ونسدو بثلاثة، ندوز عليه شوية باش نتاكد مزيان. دابا وغادي نبوس بابا اللي كينحس بالسلامة وما كيعرفش بلي غادي نمشي. أنا يستاهل كل تضحية. دابا غادي نبدا الرحلة والله يكون في عوني. صعيبة تخلي كل شي موراك وتمشي للمجهول، ولكن اللي بغى يوصل خاصو يغامر. بالسلامة يا بلادي، توكلنا على الله. زير مزيان معلم، زير واخا تقلب الدنيا ما غاديش نموت هنا، مازال ما ساليت. تحت الماء كل شي.